زكريا، عم يعمل له screen حكم، عم يطالع لأنس كمان، عم يضربه كوع. اوه اختراق لأنس.